السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي الحبيب تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو، نهار جديد يوم جديد. اليوم غادي نشارك معكم البريوات باللوز بنكهة الحامض، كيجيو لذاذ بزاف بطريقة مختلفة، كيجيو معلكين بنان. البنات غير جربوهم كيجيو top. غادي ندوزو المقادير. عندنا 500 غرام ديال اللوز، نصو قليتو في الزيت ونصو خليتو هكاك خضر. غادي ندوزو نطحنوه، نزيدو عليه شوية ديال المسكه الحرة، غير شوية باش ما تطلق ليناش المروره. الا كثرنا المسكه الحرة راه هي كدير المروره. من بعد نزيدو غير راس معلقه ديال القرفه باش بقى لنا هذاك النكهة ديال اللوز، غير نص معلقه. وغادي نديرو معلقه كبيرة ديال ما عمراشي بزاف ديال الزبدة. غادي نطحنو كلشي مزيان. من بعد غادي نزيدو راس المعلقة الصغيرة ديال نكهة الحامض. نكهة الحامض كتعطي له واحد المذاق رائع للوز، كيجي واعر. من بعد غادي نزيدو له واحد 3 حتى 4 المعالق ديال الماء الزهر وحنا كنطحنو فيه حتى نحصلوا على هاد العقدة. من بعد درنا ورق الفيلو، من بعد ندهناه بالزيت وغادي نبقاو نلويو في البريوات نتاعنا. راه ساهل في الساعة كي كنلويهم كيجيو مثلث، ديروهم كبارين ولا متوسطين كما بغيتو. انا درتهم متوسطين الحجم. غادي نزيد معكم واحدة اخرى تشوفوا الطريقة. كيجيونا شوية صعبين في الاول، ولكن في التالي بنادم راه اليد كتكون مولفه. غادي نبقى هكا حتى نكمل الكمية ديالي كاملة. من بعد غنبقاو نسدو بشوية ديال الطحين وشوية ديال الماء باش ما يتحلوا ليناش. انا خليتهم ليلة كاملة حتى الغدا ليه، عاد قليتهم في الزيت باش يشبروا راسهم. من بعد شوية الزيت في المقلاة خليتها تسخن، ونقصوا عليهم الزيت، نقصوا عليهم النار باش يطيبوا مزيان. غادي ندير البريوات ديالي يتحمروا، ياخذوا لينا اللون، واحد اللون مذهب. غنبقاو نحركوا فيهم حتى ياخذوا لينا اللون اللي بغيناه. النار راها غير شوية، نقصت ليهم النار. غنبقاو معاهم غير شوية شوية باش ما يتحلوا لناش في الزيت. غير جربوهم البنات راه كيجيو رائعين لذاذين صراحة، كيجيو شهوة منهم. نكهة الحامض مع اللوز كيجيو رائعين البنات. غادي ندوزو نقليو. الى عجبكم المحتوى ديالي البنات ما تنساونيش من ال partage و les likes والاشتراك في قناتي باش يوصلكم كل جديد. من بعد غادي نديروها في العسل وهي باردة. عندنا البريوات سخونين والعسيله باردة. نخليوهم عاوتاني حتى تشربوا لينا العسل مزيان ويتعلكوا لينا، عاد نقدموهم. كيجيو روعه البنات، شاربين العسل صراحة كيجيو ولا اروع. غير جربوهم وردوا عليا. من بعد درت شوية اللوز، هرمشت شوية اللوز وزينتهم تزيين على حسب كل ذوق. كيجيو فنين البنات، غير جربوهم على ضمانتي كيجيو رائعين. ما تنساونيش البنات من ال partage و les likes والاشتراك في قناتي. تهلاو في رؤوسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله الى حيانا الله. السلام عليكم ورمضان كريم.